السلام عليكم هلا اليوم راح نكمل حل التمارين صفحة 217 يلا السؤال الرابع عم يقول لي يو كاردكي فيري المجموعة المجموعة المعطاة في الأعلى الأتش كليك تبعها يوز اون 110 والمصيتشين صورة إشارة يريني يظل مالو در عم يقول الإشارة اللي محطوطة هون إش قد لازم ينكتب مكانها مشان يكون الأتش كلب يوز أون طبعا كتير سهل كتير سهل بنطلع هون الأتش كلب مية وعشرة الأتش كلب شو قانونه؟ إن بيوك ديير إكسي إن كتشوك ديير إن بيوك ديير هي الإستفهام ناقص ان شو كتير هي الثلاثة يلا مكان الاستفهام شو بنكتب مية وثلاثة يوز اون اوتش يوز مالا در كتير سهل يلا السؤال اللي بعده يوجد هناك تابلو ده بازي هاي فايلارتور أعطاني هون أنواع الحيوانات أورتالامار وجود سجاكلك متوسط الحرارة مشان تقدر تعيش فيريليور عبيعطينا تابلو داكي فيريل تابلو فيريلارين آتشكلك بولونوس منحسب نحسب الآتشكلك يلا n بي كتير كرك اكي كرك اكي اكسي ان كتو كتير سبعة وثلاثين سبعة وثلاثين فاصلة ستة فلا نكتبون تحت بعضهم طيب شو نكتبون تحت بعضهم نكتب الفاصلة تحت الفاصلة طبعا ما في فاصلة بنحط فاصلة وجنب الفاصلة شو نكتب صفر يلا هدول شو بنقصهم؟ أهم شي نحط الفاصلة تحت الفاصلة، يلا هي بتصير عشرة وهي بتصير واحد، عشرة ناقص ستة أربعة، بنحط الفاصلة، يلا هي بتصير إداعش وهي بتصير تلاتة، إداعش ناقص سبعة أربعة، يلا شقد شكلك؟ دور فيرجول دور، يلا السؤال السادس هلا هون ادم ما بيسع هون فراح اكتبه على الدفتر ما بيسع هون راح اكتبه على الدفتر يلا بنقرا السؤال السادس مع بعض دور تشوجو كلو بير ايلينن عم يقول باربع اطفال في عنا عيلة يعني عائله فيها اربع اطفال وفي الاب والام صاروا سته يلا يا شلار اعمارهم كي سيكيز اون اون اوتش هدول الاربع اولاد يلا اوتوس دورد اوتوس سكيز هدول أعمار الاب والام بو ايلن شمديكي يعني هلا هاي العائله هلا ياش اتشكلي يعني بدنا نحسب الاتشكلك هلا شمدي في ياش س يعني نحسب الاتشكلك والاورطالما الي ما دور تيل سونراكي يعني انه بعد اربع سنين ياش اتشكلك بي ياش اور اورتالما بولونوس يعني رح نحسب الاتشكلك والاورتالما هلا بهالاعمار هاي بعدين بعد اربع سنين شقد بصيروا اعمارهم بدنا نرجع نحسب الاتشكلك ونرجع نحسب الاورتالما هلا مثل ما مثل بنكتب دائما نكتب نكتب اول شيء رقم الصفحه Kumluktabramın sorular. Şöyle açıklık: m bölü dier 38, x en küçük dier iki. O zaman 36. La açıklık. Ya la ortalaman. Tamam. Toplamı bölü sayısı. Yalım. Toplamı 2 artı 8 artı 10 artı 13 artı 34 artı 38 yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 eşittir yalaş edmiş muan hedol يوز بيش بلو ألت يلا شو منقسمها لهاي كمان منقسمها بطريقة الفواصل يلا بكتب لكم التقسيم تبعها هون عشان إذا واحد ما هو متذكر طريقة التقسيم يوز بيش بلو ألت يلا العشرة كم واحد مرة فيها ستة فيها مرة نرجع بالضرب واحد ضرب ستة ستة بنقص أربعة بعد ما مننقص مننزل رقم يلا كرك بيش بلو ألتو يدي يدي شارب نرجع بالضرب يدي شارب ألتو كرك إكي مننقص ثلاثة يلا في رقم ننزله لا شو بنحط فاصلتين وصفر يلا يعني بننزل ثلاثين وطوز بلو ألتو وطوز بولو 6 5 5 4 6 8 0 يلا شاد الاورتامون اون 7:30 اون 7:30 يلا هلا دور تيل سوره هلا دور جون يل سوره يلا دور تيل سوره شقد بيكون العمر اللي كان عمره سنتين بصير عمره ألت كلهم بجمع عليهم أربعة اللي كان عمره سيكيز سيكيز آر دورت أون اللي كان عمره أون بصير أون دورت واللي كان عمره أون أوتش بصير عمره أون يدي كان عمره أوتوز دورت Bir hamra otuz sekiz, öyle hamra otuz sekiz, bircir kırk ikki. Tamam, nehesa bilaat eksi altı. Kırk ikki, eksi altı. 30 6 jobar بنشوف انه اتش كليك ما بعد 4 سنين مثل ما كان مكتوب هون رجع مكتوب هون يلا لرتل ما يلا يعني نكتب المجموع 6 12 14 17 38 42 كاتشابار يوز يرمي دوكوز بلو بير كي اوش دور بيش آلت بلو آلت كاتش يبار كمان من بهاي الطريقة من بهاي الطريقة كاتش يبار يرمي بير بجوك. يرمي بير بجوك. طبعا هي ما في داعي ما ضروري نكتبها على الدفتر بس المهم مشان نتذكر اللي ما بيعرف يحلها يكتبها اللي بيعرف خلاص تمام لان هي قديمه تعلمنا التقسيم كثير هذا هو الحل السؤال السادس يلا السؤال السابع هزال انس يعني امه امه ولا هزال هذا اسمه هزال هزالن بير بير بويونجا هيرجون كاتشار ساعات درس تشالش نوت نوت اديور يعني أمو أمو لا هزال مشان هزال بطول الاسبوع كل يوم كم ساعة كم ساعة عم يدرس كتبت النوت تبعون كتبت النوت تبعون يلا بناغوري هزال هيرجون سراسيلا أول شيء حتقولنا هون إشارة اللي هو اللي لازم نحن نعرفه إكي دورت أوتش بير أوتش إكي ساعات درس تشالش يور عم, عم يدرس بالترتيب بالترتيب عم يدرس هدول الساعات بو جروب جروب جروبون شو يعني جروب مجموعة شو يعني جروب مجموعة الأتش كليك تبعه بيش شو هدول الأتش كليك بيش أولد دو... أولد جوري هذا إلك شو يعني إلك الأول إلك جون اليوم الأول كاتش ساعات درس تشالش بولونوس خلونا نشوف شقد بأول يوم شقد درس يلا شقد الأتش كليك بيش يلا نشوف إن بيوك يو كاتش دورت إن كشو كدير بير طبعا ما بيصير ما بيصير لازم الأتش كليك يكون بيش معناتها إن بيوك ديار هذا لازم يكون لازم يكون هذا الاستفهام ان شو ديير واحد خمسة وواحد ستة معناها الاتش شكلك اللي هو خمسة ان ديير ستة ان شو ديير واحد معناها ألت ساعات درس ألت ساعات درس الكون elib bunu çalıştı. يلا بأول يوم حتى ست ساعات درس شو عرفنا أنه هو ستة لأنه هو قال لي الأتش خمسة والأتش كليك هو إن بي يوك ديير إكسي إنك شوك ديير إنك شوك ديير بير أو زمان